في هذا الفيديو سنتعرف على طريقة إعداد واستخدام النظام اللایدوي لتشغيل الهاتف في سيارات تويوتا. النظام اللایدوي هو نظام التحكم بالجوال، وهو نظام يسمح للسائق بإجراءات المكالمات دون الحاجة لرفع يده عن عجلة القيادة. لاستخدام النظام ستحتاج لربط جوالك بالنظام عن طريق البلوتوث. لإجراء المكالمات اضغط على الزر. عند فتح شاشة نظام الهاتف اختر الرقم الذي تريد الاتصال به واضغط على زر الاتصال. هناك 3 أزارير أساسية للتحكم بنظام الهاتف: زر التحكم بالصوت، زر الاتصال، زر الإغلاق. يستخدم النظام الميكروفون الموجود فوق السائق عند إجراء مكالمة. عند ربط الجوال بالنظام سيتم حفظ البيانات التالية في ذاكرة النظام في السيارة: بيانات الأسماء، بيانات سجل المكالمات، جميع إعدادات الهاتف. عند فك ربط الجوال بالنظام ستحذف كافة البيانات تلقائياً. بإمكانك أيضاً حذفها يدوياً دون الحاجة لفك ربط الجوال بالنظام. أثناء الاتصال يتم عرض شاشة التشغيل، والتي تمكنك من التحكم بخيارات المكالمة: لعرض لوحة الأرقام، لتغيير وضع الهاتف، لضبط مستوى صوت الميكروفون، لإيقاف المكالمة، لضبط مستوى صوت السماعات، لبدء الاتصال. لتغيير إعدادات الهاتف اضغط على زر منيو، اختر الهاتف. عند فتح قائمة إعدادات الهاتف اختر الخيار الذي تريد تغيير إعداداته: إعدادات الصوت، إعدادات الأسماء وسجل المكالمات، إعدادات شاشة الهاتف.